السلام عليكم، كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم من احسن واخطر الفيديوهات اللي غادي ندوزوهم في القناة ان شاء الله. اليوم غادي نديرو واحد ال chargeur ديال l'allume-cigare اللي كيكون في الطوموبيل، في الموتور ديالنا. اي كما سمعتوا، chargeur ديال l'allume-cigare اللي فيه بزاف ديال الامتيازات ديال السياره، غنخدموهم كاملين في الدراجة الناريه. اذا الا كنتي مهتم بهذا الموضوع، انا محمد وهذه قناة HDRN للمعرفه. دوز معنا للفيديو. اذن يلا على بركة الله نبداو في الفيديو ديالنا ان شاء الله. كما كتلاحظوا معنا هنا، هادو هما الاجزاء اللي غنحتاجو او القطع اللي غنحتاجو باش نديرو هاد التعديل ان شاء الله في الدراجة النارية ديالنا، وهو لهم واهم حاجة اللي هو chargeur l'allume-cigare. كما كتشوفوا، هاد chargeur l'allume-cigare راه هو اللي كيكون في الطوموبيل، يعني غيولي جميع الامتيازات وجميع الاجهزة اللي تيخدموا عندكم في الطوموبيل غتوليو تخدموهم في الموتور. هي كما سمعتي، يلا كمل معايا باش ان شاء الله تعرف انت تصاوبوا في الدراجة النارية ديالك. هنا كما كتشوفوا هو متكون من جوج ديال القطع. كاين القطعة الاولى اللي هي كتسمى femelle ديال l'allume-cigare، هي اللي كيكون فيها الضوء. اما ال mâle ديال l'allume-cigare هذا راه normalement كيكون مخصص باش غير كيشعلوا السجائر، حنا ما عندناش بها غرض. وزيدون هذه كتمص بزاف ديال l'ampérage، لذا اش غنديروا؟ غادي نخويوها كاملة من الداخل باش ما ديرش لينا شي court-circuit لا سمح الله، وغادي تشوفوا الطريقة باش غنخدموها. يلا كملوا معنا. وهادو هما المستلزمات ديالنا او القطع الثانية اللي غيخصنا، اللي منهم هنا fusible. كما كتشوفوا هنا راه كاين جوج انواع ديال ال fusible، هذا بحال ديال الطوموبيل هو وال porte-fusible ديالو. كذلك عندنا هاد les cosses هادو mâle femelle، وعندنا هنا fusible ات خديتهم. كاين هو اللي كيجي مع ال fusible اللي انا شريت، كيجي معاه 2 5. انا ما خدامش لي 2 5، غادي ندير 5 امبير باش الا درت شي chargeur fast charge يشارجي، ما كاين حتى شي مشكل. وخديت عاوتاني fusible اخر ديال 10 امبير، انا غنركب 5 امبير وخديت fusible اخر secours 10 امبير باش الا احتاجيت اني نغير ما كاين حتى شي باس. هنا سكوتش باش غادي نخدمو، وهنا câble كحل وكابلي في لون اخر، و normal خصو يكون احمر ولكن ما لقيتوش. هادو des câbles souples كيتسموا، دوك اللي كيكونوا كتقدر انك تعوجهم بسهوله. كحل وشي واحد في لون اخر باش تعرفوا ال plus او الموجب. وهنايا القصدير ديال التلحيم ولا الدون كيف ما كنقولوا ليه الاخوان. اذا نكملوا معنا دابا، ندوزوا للدراجه النارية ديالنا ونوريكم كيفاش غتحلوا، شنو هو المكان اللي غتحلوا باش تخدموه باذن الله. هنا عندنا ثلاثة ديال ال vis ات، غنحلوا هاد devant نحيدوه باش نخدموا. عندك vis كاين هنا لتحت ديال devant و vis اخر من الجهة الاخرى. اما بالنسبة حدا ال contact هنايا كتحلوا هاد ال vis ات، ال vis الاول، الثاني، الثالث، الرابع، كاينين الربعه من هاد الجهه. وكذلك من الجهة الاخرى كاين واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، كاينين كذلك أربعة ديال ال vis ات عندنا. كتحلوهم، من بعد كيتحل devant كتجبدوه بهذه الطريقة، سهل وسهل جدا. من بعد كنمشيو لدوك الخيوطة اللي كيكونوا راكبين هنايا ديال ال signal ات، كنحلوهم، كنحلو ال fiche الاول ثم كنحلو ال fiche الثاني. صافي، ها هما حيدنا ال devant ديالنا. دابا حنا موجودين باش نخدموا باذن الله. اذا راه انا عييت ما نفكر، لقيت البلاصة الجد مناسبة باش انني نركب l'allume-cigare ديالي، او فين غنشارجي التليفون، او فين ندير الاجهزة اللي بغيت، هنا في هذا المكان هذا. علاش؟ لان كما كتشوفوا مايله، يعني الشتا ملي غادي تجي ما غاديش توصل ليها، وكذلك الا كانت تم جناب راها مايلة بحال هكا، الشتا ما غاديش تدخل ليها، غادي تنزل باذن الله. اذا انا غادي نثقب ان شاء الله في هذا المكان هذا. كيف ما كتلاحظوا معايا راني درت الثقب ديالي وراني استعملت ال chignure كيف ما غادي تشوفوا معايا. وتقول لي باش شنو استعملت باش انني درت الثقب؟ استعملت هاد الاداة هذه، كدير لكم الثقب على حساب القياس اللي بغيتو. اما هنا من الوراء كما كتشوفوا هكا تيجي من الوراء ديالو، كاين هنا فين كيدخل الكابل ديال الموجب او ال plus كيف ما تنقولوا، وهنا في الشاصي ديالو او في الحديد ديالو اللي كيكون هذا هو السالب. هنا كيف ما كتشوفوا ها هو تيركب filetage في المكان ديالو، اللي فيه جميل انه هنا راه عنده في ديري ليه كيفاش يتزير، كيتزير غير ب clamonette. راه كاين فيه باش تزير، غير هو خاصكم تحضيو مع هاد الثقب هذا. كما كتلاحظوا هاد الثقب اللي كاين هنا، ها هو هنا، هذا راه مهم. اللي علاش هنا فين كتركب البوله ديالنا الاخوان. وما ننساش نقول لكم بلي راه انا في التركاب ديالها او في l'installation ديال الضوء ديالها راني غنديرها مع ال contact، يعني كي ديروا ال contact غادي ان شاء الله تشعل، كي تسدوا ال contact غادي تطفى. علاش؟ باش الا خليتوها شي نهار في ال gardien ولا شي واحد بغى يستغل لكم الضوء ديالكم او تخوى لكم ال batterie ديالكم، ما غاديش تخليه ان شاء الله، لان غيكون مقطوع عليها الضوء باذن الله. وهنا كما كتلاحظوا معايا وجدت ليها الخيوطه ديالها وركبت البوله في المكان ديالها، وكذلك الموجب في المكان ديالو والسالب في المكان ديالو، وال fusible كذلك راه راكب في المكان ديالو، باش الا سمح الله كان شي court-circuit ولا شي حاجة يتحرق ليا داك ال fusible وما يتقاش ليا الموتور ديالي ان شاء الله. اما بالنسبة l'installation مع ال contact، راني بحثت في الانترنت باش انني نسهل عليا الماموريه، ولكن راه ما لقيتش الطريقة الصحيحة. كاين اللي كيقول لك هنا تاخذ الخضار والكحل، لا، غلط ثم غلط ثم غلط. لاحظوا معايا الاخوان اشنو كاين. كاين هنايا في ال contact كاينين ربعه ديال الخيوطه. اما الخيوطه اللي جايين من الموتور راه جايين جوج ديال الخيوطه، وهادو راه غير des plus، هادو راه ما تشوفوش الكحل تصحابوه neutre، لا، راه هذا plus وهذا plus، ولكن هذا الاحمر هو اللي جايب الضوء من الموتور، كيدوز لل contact وكيمشي لعند كي ال contact بحال قاطع التيار، منين كدير on كيدوز الضوء لهذا الاسود، وبالتالي كيدوز الضوء للموتور ديالكم. الا سديتو الضوء كيبقى الضوء مكوانسي هنا وما كيدوزش للاسود، بالتالي ما كيدوزش لكم الضوء للموتور. يعني شنو بغيت نفسر لكم؟ هادو بجوجهم راه ماشي غتاخذ السالب من هنا والموجب من هنا، لا، راه هادو بجوجهم موجبين. يعني الا بغيتيه يكون direct تقدر تاخذو من هنا، يعني كي كان ال compteur شاعل ولا طافي كيكون دايز لكم الضوء ال chargeur ديالكم. اما الا بغيتو ديروا بحالي وتاخذوا من ال contact راه غتاخذوا من هاد الاسود، وغادي تشوفوا كيفاش انا درت ليه. والطريقة باش انا ركبته كيف ما غتشوفوا معايا، جبت malle كيف ما كتشوفوا هنا، وراه جاني نيشان هنا، ما بغيتش نبقى نعري في خيوطه ودير سكوتش، بغيت نخلي داكشي d'origine كيف ما هو، وجات هاد الطريقة مزيانه واحترافيه في الصراحة. زدت عليه هنا ال colle فوق منه هنايا، ال colle ديال السخون باش الماء ما يدخلش ليه تما، وكذلك باش لا سمح الله مع ال vibration ما يخرجش لينا من المكان ديالو. اما بالنسبة للسالب راه يمكن لكم ديروا في اي مكان في الشاصي راه فيه السالب، حلوا شي boulon بحال هنا ولا هنا وديروا معاه الكابل ديال الضوء، راه كلشي غيكون ان شاء الله خدام بخير وعلى خير. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا الشكل النهائي ديال ال chargeur ديالنا او l'allume-cigare ديالنا. هنا كيف ما كتلاحظوا كاين ال fusible ديالنا كاين هنا راكب مع الموجب. اما بالنسبة للسالب ديالنا راه ركبته مع الشاصي كيف ما كتشوفوا في المكان ديالو، وداكشي راه جا مزيان وبخير وعلى خير. اذا خليكم معنا باش ان شاء الله نجمعوا الموتور ديالنا ونديروا لكم التجربة. وهذا هو الشكل النهائي ديال l'allume-cigare ديالنا، كتجي هنا صراحة في البلاصة ديالها داكشي مصوب احترافي، زعما صراحة زوين جا داكشي طلع، انايا راضي على الشكل النهائي ديالو. الان لاحظوا معايا انا غندير واحد التجربة، كما كتشوفوا راه الضوء شاعل عندنا هنا، معناه راه دايز الضوء مع الموتور. درت ال chargeur، هاد التليفون بدا كيتشارجا الحمد لله، شفتوا راه ال charge طالعه. لاحظوا معايا انا غنقطع contact، هو مشى الضوء، انا نرجع contact، ها الضوء التليفون ديالنا كيتشارجا، وراه ما شاء الله تيتشارجا ب fast charge، داكشي بخير وعلى خير صراحة زوين وعجبني. وكاع في حالات بحال هذا اللي عندي، هذا راه كيديرين فيه 3 امبير، ولكن راه كيدوز غير جوج ديال les ampères. راه غيطلع لكم دابا في الشاشة، راه درت ليه تجربه وغادي تشوفوا شحال كيطلع صراحة مزيان. ودابا في حاله كاع الا كان هاد ال chargeur عيان راه موجودين في السوق باثمنه شتى، بزاف ديال الانواع يمكن لكم تبدلوا باللي عجبكم، وكاين بزاف ديال الاجهزة اللي خارجين للسيارة، كلشي دابا الان يمكن لكم انكم تشغلوهم في الدراجة النارية ديالكم بكل سهولة، وغتكونوا ان شاء الله حليتوا واحد الباب كبير اللي غتقدروا تستعملوا بزاف ديال الامور، منها كاين chargeur ديال PC portable، كاين باش انكم تنفخوا الرويضه، وبزاف بزاف بزاف ديال الامور اللي ان شاء الله غادي نشاركوها معكم في فيديوهات اخرين. اذا هنا النهاية ديال الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم هذا الشيء اللي درت اليوم وتكونوا استفدتوا من. الفيديو. وإلا استفدتوا ما تنساوش انكم تخليو لنا ديك ال like، راه حنا تنديروا جميع المجهودات ديالنا باش اننا نعطيوكم المعلومة والمعلومه كامله. وكذلك الا ما كنتيش m'abonné شنو كتسنى؟ دابا هبط clique على داك ال bouton ديال l'abonner وفعل زر الجرس، راه جايين فيديوهات اخرين مهمة ومفيده. شي commentaire زوين بحالك، راه التعليقات ديالكم منين كنقراوها وكتكون ايجابية راه كتشجعنا وتحمسنا باش نديروا لكم فيديوهات جداد. ما تنساش partager هذا الفيديو مع الاخوة والاصدقاء، ونضربوا لكم موعد في الفيديو الجاي. كونوا في الموعد. السلام عليكم ورحمة الله. ما تنساوش ديروا معكم واحد like و subscribe وتفعلوا الجرس وديروا toutes او all او الكل باش ديما يوصلكم الجديد تاعنا.